رباني بغيت كاع نولي شباب انا، اش ندير والله العظيم. سليم صاحبي. ويا ميدو خويا. صاحبي يا سليم خويا، ça va صاحبي؟ ça va والله لا نعمه. حوالك مليحه؟ والله لا رحمه. كي عشيت؟ والله لا ça va. الحمد خويا لله. راك يا تشوف. رب. رانا تعشيت؟ تعشيت السلق. ايا بصحتك الله خويا. يسلمك. ايوا غادي شنو نموتوا هذا؟ ما نعرفوش الحقيقة صاحبي. والله العظيم. اش بغيت نقول لك، جابوا لي هذا ما مراية. تسقمش حتى الطوم يكذب جيري. اه نيشان صاحبي. ولا جيري نيشان. يكذب طوم. لا دروك قال لك قلبت الاحوال. اه صح، شنو هذا صاحبي؟ هذه جابوا لي مراية امريكان، غير انت اللي تسلكني والله ما عرفت. هذه مراية صاحبي؟ اه مراية. ماشي مراية خويا. علاه؟ ما كان والو سالم. لا قلت لك. لا السلق خدم خدمته. اه هذه السلق. هذا تليفون صاحبي. راك منيتك. آه تليفون والله هذا. تليفون هذا. والله ما على بالي خويا. واخويا. ما بغاش كاع يردني شباب خويا. كي يردوك شباب سالم خويا؟ بصح. حلابتها. ماشي حلاب. هاي كي بغيت تكون شباب. يعني تكونك حلاب تولي شباب صاحبي. حلاب شباب déjà جات نيشان قافية. حلاب شباب نيشان. c'est bon خويا، ايا نبدو لهم في ال sujet صاحبي تاع الحلاب اخويا. السلام عليكم احبابنا اللي نبغوهم اللي يبغونا، هذه c'est la deuxième vidéo تاعنا. البارح هضرنا لكم على les matérialistes، اليوم غادي نهضروا لكم على الحلابه، parce que الحلابه les matérialistes كاينه une relation. سليم صاحبي نجمعوا خويا ونحكوا لهم غار. خويا. ريح صاحبي ريح يا الله. يا ربي. السلام عليكم، bonsoir، azul fellawen، buenos días. راكم ميدو سليم عقيد لطفي، جيناكم ب la deuxième vidéo تاعنا على الحلابه. à travers les recherches تاعنا لقينا باللي les matérialistes والحلابه عندهم une grande relation، عندهم علاقة حميمية. الله يعطيكم الصحة، والله ماني نكذب. على بالي خويا. ايوا خوتي الحلابه، الحلاب ما معنى حلاب؟ حلاب هو هذاك الشير اللي يقيم مرأة خير من روحه، تما هو يقيم مرأة خير من نفسه هو. يجري موراها. الله يعطيك الصحة. ومن وين تحلب خوتي ولا كاع كيما هكا؟ من نهار زادوا l'ANSEJ، واحد ما كاش يسوى ألف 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 صفرة خير منه، كيعطاوه l'ANSEJ ويتقرد على الناس ليون بيضا ويقعد يدور يقعد يعرض على الناس. ماشي كيما هكا المعيشة، ماشي ليون وشيشة و ماشي هذه هي المعيشة خوتي. المعيشة تصلي صلاتك، تقرا قرايتك، تطيع والديك، هذه هي المعيشة. والحلابة عندهم بزاف صوالح. الحلابة هو voilà. كاين حلاب من نوع رافع، كاين حلاب غيتم. من نوع متوسط. كاين غيتم. وين تاني سالم؟ كاين حلاب هذاك صامت تاع فيسبوك، رانا الله يعطيك نشوفو الصحة. فيسبوك. كاين حلاب لي مدام درت صورة كرعيها يقولها ويا من صابني حدا كرعيك. يا الخانز. ولا يقولها ما صابني انا كرعيك، كون جا هو كرعيها. الله العظيم. علاه انت كاتيبيري؟ ما تحشموش. الله يعطيكم النو ولا يعطيكم التبرلو. وزيدك حاجة جاتني في راسي، كاين تاني حلابه نسا، نديرها في راسك صاحبي. كاين حلابه نسا. هذوك نسا. قرا شو numéro privé راه عيط لي. numéro privé. numéro bloqué. privé. bloqué صاحبي bloqué. لا راه بلوكيني. الو. راه بلوكيك. واه شكون numéro privé؟ ما نعرفكش. الله يسهل عليك في حياتك اختي. صح matérialiste هذه. واه هذه منهم. ما عجبهاش فيديو. منهم واه تاع أي البارح. صاحبي، معليش معليش. خوتي الحلابه هو داك الشير اللي امها مسكينه، هو عندها l'auto تسوى ب 600 مليون وامها مسكينه تدور في les bus 105. خوتي الحلاب هو اللي امها مسكينه تبات بلا عشاء، تعيط لها تقول له ولدي جيب معاك ماكله ولا جيب معاك تيبانه، غير تيبانه خبز شكاره حليب، يقول لها لا امك. الحلاب هو اللي يروح يخلص العشاء مليون على النساء. صح اخوتي، الحلاب هو اللي ما وقفش مع المسكين، الحلاب هو اللي يهضر في الرجال، الحلاب هو اللي طماع، اللي هو عنده درهم وطماع، الحلاب هو الخاين، الحلاب هو اللي يهضر في الناس، الحلاب هو اللي يدير الفتنة، الحلاب كاين رجاله يتبعوا بواني. وتعرفوا رواحكم بلا ما نقول لكم. سليم خويا باه ما نطولوش عليكم، عطيناكم l'extrait تاع اليوم، وان شاء الله غادي نجيكم chaque jour فيديو جديدة ونهضروا ان شاء الله la réalité. ولا عجبتكم la vidéo merci، un j'aime plus commentaire، لا ما عجبتكمش قولوا لنا في commentaire شا ما عجبكمش و y a pas de souci. وخليكم مع سليم خونا عاقب لطفي، تفضل خويا. bon نعاودوا السلام عليكم. انا دروك صاي صاحبي دروك ميدو هضر l'essentiel. انا غادي نقول لكم انا حاجة اللي راهي تنشعني، نسى كاين نسى حلابه ميدو خويا عباك شي يديروا، يتبعوا هادو صحاب اسماوات تبرح منا بالشاهد اللي تخرج معاه سمو مقلة تبرلو تولي تعشق فيه برح 200. اللي جا تعشق فيه تعشق شايع 200 اللي هي لا لا اللي راهي تقتلني سليم خويا لي اديداس. سليم خويا اللي راهي تقتلني هذوك اللي راهم يصوروا، هي عندها مليون فركتاته انفرد فيسبوك الحمد لله بدراهمي. بدراهمي عندك دراهمك عندك 600 راهم الحلاب هذوك فقنا بك. وزيدك حاجه. ولا يا ولا دراهم اللي قلنا. زبيدة. غلطي يا عمي. ايوا توما الشيرات هادو حلابه. دروك حنا كنا على رجال، ما من نسا ما نحصلوش غير في الرجال، نسا تاني حلابه. انا بروحي نعرفهم، كنت ندور في هاد الصوالح ونعرف شي نعرفها وحده بوحده، غير ما جبنا نهضر اسماواتهم وكاع خلوهم في الصدره. حنا toujours حنا ولاد نصبروا عبد فاميليا، الله. حنا ما نهضروش في الناس. ايوا بينك بين مولاك، حنا رانا غير ننصحوا في الناس اللي قادرين زعما حنا نصوفوهم بهذا الفيديو. قادرين كاين ناس يتصنتوا قادرين يتصوفوا، وكاين شيرات يتصنتوا ثاني قادرين يتصوفوا. المهم نتوما شيرات حلابو، خطيكم هادو اسماوات après-midi باش يبرع عليك ومنا تولي مدام قال مع من تخرج، نخرج مع الشاب فلان ونخرج مع قويدر مقلة وفلان تاع شوبو. السلام عليكم، كملوا مع هادي بكريم هاكم. رانا en 2016 خوتي، ما هادي نقول لكم حاجه. اي خوتي، انا حلاب، انا حلاب شا ولا نحلب بما وبويا خوتي فاميلتي جواريني صحابي ربي يخليهم لي، هادو ونحلبهم معليش، هادو فوق راسي وعينيا، بصح à part ça ما نعرف حتى واحد. خوتي ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ونموتوا عليكم وما راناش نقولوا كاع. رانا ماناش نقولوا كاع. Toujours. رانا نقولوا une catégorie visée، فئة معينه، ماشي كاع. هذه خوتي هي. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. الله ان شاء الله يهديكم تلاقوا في ساعة ويهدينا إن شاء زينه. الله. والله يهدينا كاع. امين. ونموتوا عليكم كاع خوتي، وما يدوم غير الصح خوتي. Peace. الدراهم ما يدوموا، ما يدوم والو. نموتوا عليكم كاع.